خلينا ناخذ اتصال. الو. المفروض ما احكي لا بالرياض ولا. الو. الو. الو، السلام عليكم. اهلا. وعليكم السلام، اهلا وسهلا. شلونك استاذ؟ يا اهلا وسهلا، مرحبا. سلامي لك. تسلم يا غالي. وست تمارة. يا ورده يا طيب، اهلا نورين وسهلا فيك. الشاشة، الله يسلمكم. الله يسلمك، من ويانا؟ احمد من بغداد. هلا هلا حمودي، شلونك؟ احمد، انت متزوج؟ الله يسلمك. الحمد لله. الحمد لله. إيه، احكي. والله انا خابرت على مود الموضوع هذا. إيه يا موضوعكم اليوم احمد. كلش جميل وشيق. ايه. ايه، انت تخاف من مرتك؟ لا، شنو خبرتي؟ إيه. هي مو شغلة خوف، هي احترام. هي مو شغلة خوف. يعني ما تخاف من عندها. ليش اكو واحد يخاف من مرته؟ والله عمي زين سبع، العالم كلها تخاف، يقول لك خابرت الداخلية. لا لا، هو يخاف، لا الداخلية يسجل هيك من باب الطرف، من باب الشقة. من باب يسجل الداخلي. هي مو شغلة خوف. مو شغله خوف، عافية والله عمي. هاي لا، لا، الزلم. مو خوف. هاي الزلم. لا، طبعا طبعا. بس احمد اكو هواية هسه صاروا يخافون من نسوانهم صدق يعني. لا شنو؟ بحيث يعني انا مو اقول شغلة لك خوف، مو شغلة خوف. هو الرجال اذا ما يثبت شخصيته وبالبيت يكون حازم. نعم. زين شلون بعد يعني؟ مو خوف يعني، احترام. صح. لا اكثر ولا اقل. انا وياك. نعم. شكو. الو الو. والله تفرض شخصيتك يا احمد، مبينة فرض الشخصية. انا باطل عيني. والله ابو شاب راح بيها. يعني اتصال اخر. الو. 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 هلا هلا. بس اريد اسال شيء. انتو منو؟ انتو انا دق علي رجلي دق عليكم قبل شوي. انت مرت احمد؟ اي من انتو؟ احنا تلفزيون. من التلفزيون عيني. يعني صدق طلع يحكي بالتلفزيون، عبال كذب علي. لا وياك تمارة جمالي وياك استاذ ناهي مهدي. راحت هاي. انت منو انت منو؟ اني تمارة جمال. لا ليش تقول لي بس ولد؟